شو الشهادة؟ لكن الله يشهد بما أنزل إليك. شهادة النبي مين؟ قال الله يشهد له، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. شيخكم شهادته لما الشيخ كتب لي اياها بخطه، الله يقدس روحه، والآن إجازته بما أجازه به شيخه الذي أجازه شيخه إلى أبو بكر الصديق. قال لي ما كتبتها لك إلا بإذن من رسول الله. هاي دكتوراه، هاي دكتوراه. فالله عز وجل يجمع قلوبكم على الله، يرزقكم الإسلام الحي. الإسلام الحي يا ابني يحبه كل ذي روح، النصراني، اليهودي، المجوسي، الفلمنجي، بس يظهر الإسلام بحقيقته بروائه بجماله. والله لو كنت في أوروبا في أي بلد واتقن لغة شان اشعر عنكم انتم، لأنه انتم لحتى الواحد يخرج من الحجاب العادة المجتمع تبعه ب10 سنين ما عم يخرج. هناك عقول مستقلة عم تفتش عن الحقيقة، حتى إذا شمت رائحة الحقيقة ما في عندها أغلى من الحقيقة. هو ابن الشيخ شوية ظهر نوره، المسلمين يضربوه بالحجاب، هذا بيطعن وهذا بيشتم وهذا بيرتاب، وخصوصي اللي بيكونوا بيلبسوا شعائر العلم وليسوا علماء، لأن العلم هو ما أورث خشية الله، والعلم ما زين صاحبه بالأخلاق المحمدية. الذي قال دخل عليه طبيبين قال لولا أن تكون غيبة لقلت أحدهما أعرف من الآخر. ما رضي يحكيها عن غيبة. هي عمير بن سعيد النصراني قال أخزاك الله، ما الدولة فرحته لأنه حق النصراني إسلامه، قال له شرف إذا بتأمر. ضمير الإسلام قال له ما عاد تصلح أن تكون أنت إيش والي ومحافظ، لأنه والي مسلم ويضطهد غير مسلم وباسم الإسلام. قال له هذا أبدا. قال له لذلك إذا كان المعروف استقيل، قدم إيش استقالة الدولة. ما رضي بالاستقالة، إسلامه أجبر على أن إيش، فكان حكم ضميره ووجدان الحي الإسلامي أقوى من حكم الدولة. يا ابني هذا مين ما بيحب الإسلام؟ لكان الشعب هون كان كله نصارى، فشلون صاروا إسلام؟ فلما أمير المؤمنين ونائبه هيك بيكونوا، وكانوا مع الرومان اللي على دينهم كانوا دابئينهم بالضرائب والاضطهاد، اجى الإسلام دين الأمة العربية، تنفس النصارى السعداء لما فتحوا حمص وصارت معركة اليرموك انسحبوا المسلمين من حمص، والجيش كله تجمع وين؟ في اليرموك. قبل ما يتركوا حمص الجزية اللي أخذوها من النصارى رجعوا لهم إياها، قال نحن أخذنا منكم الضريبة على أساس نحميكم، وأتانا الآن شيء غير معتاد ما نحسن نحميكم، لذلك خذوا هي مالكم اللي أخذناه مقابل حمايتكم. صاروا يبكوا على المسلمين، قالوا لنردكم الله علينا سالمين غائبين، أنتم أخير لنا من أبناء ديننا، وبعدين صاروا على دينهم. ابني هذا الإسلام. أما مين في منكم عم يحسن مرايته يمسحها منيح وينظفها ويحط الإسلام في قلبه ويحطه على مرايه لحتى يظهر الإسلام، لحتى يعشقوك الناس، يعشقوا كلامك ومجلسك وسهرتك وعقيدتك ومبدأك. لك لا تقولوا إلحاد، ما في إلحاد.
لكن ما في إسلام. إذا ما في ضوء شو بده يصير الدنيا؟ عتمة. لا تسبوا الظلام، لا تسبوا العتمة، سبوا اللي عندر الفوانيس وما بيحطوها زي الكاز وما بيشعلوها. هل عم يرضوا للناس أن يعيشوا في ظلام؟ كان معنى جبة ولفة معناتها إن هذا حياة روح، إذا دخل في الأمة تدب فيها الحياة العقلية والفكرية والأخلاقية والتعاونية والعلمية والاجتماعية. هلا مثلا أنا يكون إجي لنا الأمر شيخ الضيعة بعلمه علوم زراعية، علوم صحية، علوم اجتماعية، علوم نفس،